السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. متابعيني الأعزاء، الفيديو نتاع اليوم كما راكم تشوفوا هنا في العنوان هو كيفاش نخدموا لافنو دو كلوتور. الوغ لافنو دو كلوتور هو كيما كاع لي زافنو الاخرين، كما كاع اي لي زافنو، هو افنو، هو ملحق يتمم ويغير الصفقة، وهو يخدم سويفون لو ديتاي تاع الدي جي دي. كيف ذلك؟ تابعوا معي. ها هو لو دي جي دي تاعنا، دي كونت جينيرال اي ديفينيتيف. لو طابلو ها هو نيميرو ديزينياسيون دي ترافو اونيتي افنو نيميرو 2. هنا راه عندنا المارشي انيسيال بلوس سي زافنو الان و 2. لا كولون رياليزي فاكتوري ريستا فاكتوري اون بلوس اون موان بري اونيتير. وهذه اللي منا وهادو اللي منا لي مونطون تاع كاع هادو المعطيات. وهادو لي زارتيكل من الغوزيف حتى لا ديرنيير لو، هادو نجبدوهم نشوفوهم في المارشي انيسيال. نو سي نورمال تبعوا المارشي انيسيال. وكاش حاجه جديده بانت دي طرافو اور مارشي، ديروهم مع تالي وحدهم في طابلو، نفس الطابلو كما هذا الطابلو، ولكن هنا ديروا طرافو سوبليمونتير ولا كومبليمونتير اور مارشي. اذا كيفاش نخدموا لافنو دو كلوتور سويفون هذا لو دي جي دي. اذا كملتوا هذا لافنو، كملتوا هذا الدي جي دي تاعكم، صاير بيان ديتايي. ها هي لا ريكاب تاعه، ها هي تادي لا ريكاب تاعه بيان ديتايي. لا ريكاب جينيرال كذلك، ها هي لا ريكاب جينيرال. montant du marché modifié par avenant numéro 2. ها هي montant de l'avenant numéro 3 et de clôture. هذا nouveau montant du marché. اذا هذا nouveau montant du marché التالي نورمالمون يكون كونفورم مع لو مونطون تاع لافنو دو كلوتور، وبالتالي لا ديرنيير سيتوياسيون ديفينيتيف اللي تخدم كذلك يكون هذا هو المونطون تاعها الكومول. ولكن الطريقه باش نخدموا لافنو دو كلوتور كي نخدموا نروحوا لهذا الديتاي تاع الدي جي دي تاعنا، ننقلوه في جهه واحده اخرى كيما هاك، ديبلاسي كوبيي en dernière créer une copie. اوكي ها هو هذا نفسه، هذا الدي جي دي نخلوه كيما راه ما نخربوش كاع فيه، ننقلوه من جهه واحده. وكما تعرفوا في لافنو دو كلوتور نسحقوا لي طرافو بلو فالو والموان فالو والاور مارشي، ولا نقدروا نقولوا لهم لي طرافو اون بلوس سوبليمونتير ولا ديمونيسيون، وكذلك لي طرافو اور مارشي. ولكن الطريقه كيفاش نبينوهم في لافنو دو كلوتور. اذا نقلنا هذا الطابلو منا تاع دي جي دي، نديروا البلو فاليو والمون فاليو بلون واحد اخر باش نعرفوهم، باش يبانوا لنا. اي عند وين تلقوا غادي ضربك نخدموا هنا، نبدلوه لي طرافو supplémentaire sur marché ولا dans le cadre du marché. إذن هنا غادي تجيبوا لي طرافو supplémentaire sur marché. هذه الديمونيسيون مازال نبينوهم. بلو فاليو هي لي طرافو supplémentaire sur marché. انا بنتناهم بالجون. اذا عند وين كاين لا كولون، وين كاين كونتيتي اون بلوس نخلوها، عند وين كاين الزيرو سوبريمو. اذا هذه سوبريمي نخلو فقط اللي كاين عند وين كاين لا كونتيتي باينه، عندنا دي طرافو سوبليمونتير فيها، هادو ما كاينش كاع نقلعوهم سوبريمي. نخلو فقط لي طرافو عند وين كاين لا كونتيتي، وهادو ما نديروش سوبريمي خاطر كون نديرو سوبريمي نقلعو كذلك هادو لي كولون باش نجبدو فقط هادي لا كولون. كون نديرو سوبريمي، ها مثلا سوبريمي لا كونتيتي تروح خاطرها محسوبه اوتوماتيكمون لا كونتيتي تاع المارشي موا لا كونتيتي تاع الديمونيسيون، ما نقلعوهمش، نردو كيما كان انولي. نديرو
لا كولون نتاعهم كيما نقولوا نصغروها ولا ندركوها. الطريقه كي نديرو فورما اوتير ولا لارجور دو كولون زيرو، ها راحوا، ولكن لا كونتيتي قعدت بويسكو ما تسوبريموش. نفس الشيء بالنسبه لهذه فورما لارجور دو كولون زيرو، بري يونيتير يقعد هادو كاع لارجور دو كولون زيرو، مونطون ديمينيسيون كذلك. اذا نشوفوا هنا قعد لنا ان دوفي دي ترافو سوبليمونتير سور مارشي، كونتيتي سور مارشي سوبليمونتير بري يونيتير والمونطون تاعها. كتشوفوا هنا دوفي غير تاع لي ترافو سوبليمونتير. صاي هنا انا كملت دوفي تاع لي ترافو سوبليمونتير سور مارشي. مع التالي كي نديرو ونكتبو هنا arrêter le présent devis des travaux supplémentaires sur marché à la somme en TTC à la somme 2. ونكتبو هذا المونطون هنا en lettres 11 millions etc. وكذلك نفس الشيء بالنسبة هذه سميناها devis en plus. نفس الشيء بالنسبة لترافو اون ديمينيسيون، نديرو نفس الخطوة. هذا الدي جي دي ننقلوه كوبيي en dernier créer une copie. كذلك هذا الدي جي دي، وهنا نسموه دي ترافو en diminution ولا دي ترافو en moins value. ونديرو نفس الخطوات، نبنترو كيما قلت نبنترو هذا بالجون باش نعرفوا بلي رانا مسحقين فقط هذه لا كولون تاع المون فالو. وهنا ما نديروش سوبريمي كيما قلت لكم، نعاود كون نديرو سوبريمي ها كلشي يروح، كون نديرو سوبريمي كلشي يروح ها، وتولي عندنا هنا النتيجه تروح. ما نديرو انولي كيما كنا، ونديرو فورما اوتير ولا لارجور دو كولون زيرو. هادو لي كولون اللي ما نسحقوهمش يروحوا، ولكن لا كونتيتي لوبيراسيون تاعها تقعد. لا كونتيتي تقعد، بري يونيتير يقعد. هادو لي كولون ما نسحقوهمش كاع يروحوا، رانا مسحقين فقط الموان فالو. فورما لارجور دو كولون صفر اونتري، ها هي فقط كونتيتي موان فالو بري يونيتير موان فالو. ونفس الشيء بالنسبه لي كولون كاع اللي ما نلقوش فيهم لا كونتيتي باينه تاع المون فالو نسوبريموهم. سوبريمي هنا نسوبريموهم نورمال خاطر ما نسحقوهمش، نسحقو فقط لا كونتيتي موان فالو اكسيتيرا اكسيتيرا حتى اللي نكملو كاع التي جي دي حتى التالي. عند وين كاين لا كونتيتي نخلوها، عند وين كاين الصفر نقلعو فقط، نخلو غير لي كونتيتي اللي باينين. وهنا كذلك في التالي نديرو arrêter le présent devis des travaux en diminution ولا des travaux en moins value à la somme de en TTC، ونكتبو هذا en chiffres en lettres. هنا نكتبوه en lettres. Arrêter le présent devis des travaux moins value à la somme de، نكتبوها هنا. نعاودو نروحو للترافو en plus، نشوفوها كي راها ردوها بيزاج لخاطر راها بورتري. ها راها بيزاج عفوا، نردوها بورتري هكا باش الورقه تجي باينه، ونسكدو لا ميزون باج تاعنا. نفس الشيء بالنسبه لي ترافو اور مارشي. الا كان عندنا دي ترافو سوبليمونتير اور مارشي نديرو لهم نفس الشيء، نبينو هذا الدوفي نكتبو هنا travaux supplémentaires hors marché، ونبينو لي زارتيكل لي بري لي كونتيتي تاعهم سويفون لي زاتاشمون تاعنا، بري يونيتير سويفون لا بروبوزيسيون سينيي، وهنا المونطون دي ترافو. كي نكملو
le devis quantitatif estimatif تاع les travaux supplémentaires sur marché ou hors marché ou les travaux en diminution obligé لينا نديرو une récap. ها هي la récapitulation générale نبينو فيها travaux en plus-value اللي هما travaux supplémentaires sur marché. المونطون تاعها هو منكتبوش بيدينا نجيبوه نديرو هكا بلس ولا ايتيغال نروحو لو دوفي تاع لي طرافو سوبليمونتير سور مارشي ونرفدوه. ها هو كتب اوتوماتيكمون وحده. كذلك لي طرافو اون موان فالو اللي هي طرافو اون ديمينيسيون نديرو ايتيغال ونروحو لو دوفي تاع طرافو اون ديمينيسيون ونجيبوه. هنا كذلك عندنا طرافو بلو فالو اللي هما اور مارشي كذلك نروحو نجيبوه. ما درتش الدوفي ولكن ها هما هنا طرافو اور مارشي. هذا الطابلو تاع الدي جي ديالك تشوفوا فوق ولكن ديروا نفس الخطوه اللي درتهم للدوفي تاع الطرافو سوبليمونتير سور مارشي والاور مارشي ونرفدوا المونطون ونديروا ايتيغال لي طرافو سوبليمونتير بلس هذه supplémentaire sur marché plus hors marché moins diminution. راكم تشوفوا هنا le montant de l'avenant راه en moins 12 millions. نكتبوا montant de l'avenant numéro 3 et de clôture خاطر هذا l'avenant تاعي et de clôture en moins value en chiffre ها هو moins 12 millions. نكتبوا هنا كذلك en lettres. ولا récap général عندنا montant du marché modifié par avenant numéro 2 كان عندنا هذا montant de l'avenant هذا nouveau montant du marché modifié par avenant numéro 2 ونكتبوا montant de l'avenant تاعنا جديد اللي هو بالموان 12 مليون ويخرج لنا nouveau montant du marché. Le nouveau montant du marché est égal montant du marché modifié par avenant numéro 2 moins هذاك 12 مليون تاع l'avenant de clôture ولكن راه عندنا بالموان نديرو بلس باش تخرج لنا خاطر المونطون جديد غادي ينقص على المونطون اللي كان 2 مليون 79 ولا 279 مليون ولا 267 مليون. نكتبوه هنا اون شيفر اون لتر. إذا كملنا لي زوبيراسيون كاع تاع ليكسيل خرجنا لي طرافو سوبليمونتير سور مارشي طرافو ديمينيسيون ولي طرافو اور مارشي. درنا لا ريكاب جينيرال. نروحو دروك لا بارتي وورد. في لا بارتي وورد نسحقو لا باج دو كارت نبينو فيها افنو نيميرو 3 اي دو كلوتور ولا نكتبو افنو دو كلوتور ديريكتومون. نكتبو نيميرو تاع المارشي لو بروجي في لا باج دو كارت. كذلك عندنا لا باج هادو تاع الكونطرا نكتبو كذلك افنو نيميرو 3 اي دو كلوتور صح اي دو كلوتور. نكتبو اونتر كي اي كي هنا الكونطرا ما بيناتمن وهنا لي زارتيكل نكتبو اوبجي دو لافنون لو بريزونت افنون نيميرو 3 اي دو كلوتور. راني هنا او ميم طون نخدم في لافنون تاعي هذا لافنون نيميرو 2 كوبي درت كوبي كولي وراني نخدم في لافنون نيميرو 3 اي دو كلوتور اي دو كلوتور. نكتبو لوبجي دو لافنون لي زارتيكل هادو عندنا a pour objet de travaux plus-value moins-value هنا ماشي prolongation ديالي travaux نولي لكم راني كون جيت صوالحي travaux en plus-value sur marché ولا dans le cadre de marché travaux plus-value hors marché travaux en moins-value modifier le montant du marché initial et avant numéro 2 ونكتبو هنا les articles نبينو le devis montant تاعه supplémentaire sur marché hors marché كذلك supplémentaire تاعه هنا تبدل هذا يتبدل على حساب المونطون تاعنا جديد دوك نكتبهم هادو كاع نعاودهم لخاطر راني درت كوبي كولي تاع لافون نيميرو 2 راني نخدم عليه هادو دوك كاع نبدلهم وال موان فاليو كذلك
هذا كاع يتبدل. ومن بعد ارتيكل نيميرو 5 مونطون دو لافنو كذلك كاع يتبدل. لي مونطون هادو يتبدلوا سويفون الديتاي جديد اللي درته تاع دي جي دي. هذه هي الى اخر لي زارتيكل اوتر كلوز ميزون فيغور ولا دات تاع السيناتور تاع المارشي تاع لافلون. وهنا لي سيناتور تاع لي 3 بارتي. اذا متابعيني الاعزاء هذا هو لافلون دو كلوتور. نتمنى الشرح يكون مفهوم، واللي ما فهمش مرحبا بكم وبالاسئله تاعكم في لي كومونتير. اذا مع السلامه في الفيديو المقبل ان شاء الله.